تمرمرت، كافي تعبت هواي صبرت، كافي يا دنيا تمرمرت. حتى الأحبة راح خلولي هم وجراح، يا دنيا ما مرتاح والله متت، والله متت. قلبي أذاني، شتحمل أني، بس لا ينساني. قلبي أذاني، شتحمل أني، بس لا ينساني. ما أدري راح بيوم تنسى اللي يحبك. لبينا طلباتكم وبعدنا متواصلين وياكم من اودو. رجعنا لكم مشاهدينا، متواصلين وياكم بعد ما سمعنا هذا الفاصل الجميل. فواصل اليوم كلش حلوة، بس اريد انه اهداء قليل وصلنا، واللي حابة يهدي اكيد راح مثل ما قلت message على الموبايل على الخط. الاهداءات هذا كله راح نقراه ان شاء الله بالحلقات الجاية. اريد اهدي الى طبعا دلال وسرى. ممكن بس دقيقة ممكن.